السلام عليكم خوتي، ان شاء الله كاع تكونوا راكم bien وراكم ملاح. Essentiel، هذا message خفيف برك للبرقاقه، للمفشلين، اللي ما يعرفكش يجي يسبك، اللي ما يعرفكش يجي يسبك. المهم نصيحة يا خويا، انا ما نسبكش، ما تعرفنيش ما تسبنيش يا خويا. وعلاش تسبني؟ ما نعرفك ما تعرفني، وعلاش تسبني انا؟ فهمت؟ هذا هو ال message تاع اليوم خوتي. اخطونا من السبان هذو في les commentaires. ما عجبتكش الحكاية تاعي يا خويا، ما عندي ما ندير لك. وهذه هي خاوتي، رانا نحكو، رانا نصحو في الناس. انا لو كان جيت نسمع المفشلين هذو راني في البلاد، في البلاد انا كلاوني راسي المفشلين هذو، عندي l'expérience مع البرقاقه هذو. Mais هذه هي، كما يقولوا، وين تروح تلقى برقاقه، وين تروح تلقى المفشلين، يفشلوك، يحطموك، يكسروا لك حياتك. كما نقول ديما نقولها، اوروبا ماشي تاعي، واللي يحب يحرق يحرق ويتكل على ربي، وكل شيء بالمكتوب. قبل ما تحرق دير في بالك كل شيء بالمكتوب، فلان وصل، ودير في بالك يقدر انت ما توصلش، ودير في بالك انت توصل وفلان ما يوصلش. وهذه هي خوتي، كما قلت لكم، كل واحد ويدير واش جا في راسو. انا ما ندخلكش لراسك، انا n'imposer، ما ندخلش المخ تاعك ونحتم لك العقلية تاعي، فهمت؟ هذه هي خويا. سو نعاودها لكم، ما تسبني ما نسبكش، عندك حرية الرد، وعندك كما يقولوا ما عجبتك الفيديو كاين النقد اخويا البناء كما يقولوا. Mais وعلاش تسبني ولا تقول لي انت هكذا ولا هكذا؟ فهمت؟ على كل حال هذه هي الدنيا. سبحان الرسول صلى الله عليه وسلم وقالوا له جاهل، وقالوا له وقالوا له وقالوا له، وانا ما شغل ما يهضروش عليا، سبحان الله. وهذه هي خوتي، ان شاء الله. المهم الفيديو تاع الترك هذيك نكملها لكم غدوه ولا مور غدوه ان شاء الله. وهذه هي، الله غالب يا خوتي، ايش ما عنديش شوية وقت، mais غدوه باذن الله كما يقولوا ولا مور غدوه نكمل لكم هذيك الجزء تاع كرواتيا حتى الطليان كيفاش وصلت. وهذه هي، تهلاو في روحتكم خوتي، وان شاء الله تكونوا bien، وما تسمعوش البرقاقه، ما تسمعوش المفشلين. ولازم toujours l'entourage تاعك يكون des gens، يكونوا عباد positifs، فهمت؟ اذا انت راك تدور مع عباد négatifs، كيفاش يخمو وديما ديما négatif، ديما يخمم بالنقص، هذوك غير بعدوا عليهم، وباذن الله راح توصلوا. وهذه الدنيا، والدنيا مكاتب كما يقولوا، اتكل على ربي وربي يفتحها في وجهك. وهذه هي خوتي، السلام عليكم.